سلام. سلام. Ça va? لاباس الحمد لله، انت كي؟ Pas trop stressé? Non. Ah bah super, super. كي سموك؟ ريحان مشنتل من المدية، 20 سنة. مرحبا بك. واش غادي تغني لنا اليوم؟ غادي نغني لكم موال سحلي في الأندلسي و ندخل في راح الغالي راح. Ok. Vas-y. ربي بلاني بالمحان عيني عيني الكحلة سويدة، راح الغالي راح راح ودا غرامه معاه. Bravo. راني sans voix. Franchement, c'est magnifique. حسيت بزاف، عطيتيني بزاف l'émotion. Il y a un petit problème de souffle, donc on doit travailler ce problème de souffle. أنا ماذا بيا تجي معنا القسنطينة ريحانة. ان شاء الله، انا ماذا بيا. مبروك عليك. ميرسي. En plus شابة بزاف. ميرسي. Très belle fille. الله يبارك، bravo. يا درا. يعطيك الصحة، bravo. Voix magnifique، انا j'ai rien à dire. ما نقدرش نديروا هاد المسابقه بلا une voix كيما هكا، beaucoup de présence، عندها l'émotion، franchement c'est juste parfait. راني مستريسيه اكثر منهم، شوفوا راني vraiment مستريسيه اكثر منهم، c'est-à-dire que c'est الاختيار صعيب وهذه ما كانش عندي صعوبه. مبروك عليها.